السلام عليكم، مرحبا بالجميع خواتاتنا. التالي ما يلحقش، روحوا profitez السيمانة التالية تاع العيد هذه، اسعار راهي جدا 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 في المستوى. مرحبا و600 الف مرحبا. نحلوا في الليل من 9 حتى للوحدة تاع الصباح. مرحبا بكم. نبدو ب les modèles تاع ال deux pièces، العباءات خليجيات على جميع الانواع والاشكال والالوان، موديلات روعه، تشكيلات روعه. ارواحي ت profiter شوية تاع retard، ما تحكيش علينا شوية اسعار. الناس راهي تضل تقطع فينا، الناس راهي تضل تندب، الناس راهي تضل كاليا روحها على اري اري بيبيعوا هاد الاسعار. حنا نبيعوا بهاد الاسعار ارضاء للزبون الكريم، اللي بغى بغى واللي ما بغاش انا الله يسهل عليه كما قال زكروت في كلامه. bon نبدو بالموديل الاول، toujours deux pièces في الديكوتي، عندنا في الجيلي تاعها بالدونتيل هنايا روعه. تما تحقي الجيلي وحده في الصيف مع les pantalons، كيما يكون هكا pantalon blanc مع un haut blanc، وهذه هكا من الفوقه وصنداله شابه والعالمية و créponnée. هذا ال prix دارت 320، 320 الف. كي نهضروا على les couleurs ما تامنيش عقلك، روح تشوف ها ولا ال forme تاع ال manche كي دايرة élastique bouffonnée، غير تم les couleurs كاع شابين. هاي فيها العتبة من تحت، راك تشوف هنايا هذه ما جايش اني فيها العتبة من تحت ال volant. موديل زعما ما عندي ما نقول فيه، موديل روعه تاع الروعة تاع الروعة، وفيه les couleurs كاع زوينين، les couleurs كاع شابين. ها عندنا فيها l'aubergine، موديل تاع عيد، عندنا فيها ال gris، هلا زيد عندنا فيها ال nude، les couleurs كاع شابين كاع شابين، ما نغيضوا حد على حد. هاولا عندنا فيها في ال nude، وزيدكم couleur غير وحده باش ما نطولوش la vidéo، اللي هي ال vert روتانا. ال vert روتانا موديل شباب، prix دار 320 الف. العباءة chez اري ار دير هكا بالصومه تاع الجملة، اري ار شوية كمون شوية نعناع وبزي طاليم، اجرنا اجركم على الله. موديل واحد اخر سميها مرقازه ولا سميها دوده، روح شوف انا نبغي نعيط لها دوده، بصح هما يعيطوا لها مرقازه parce que عندها forme تاع مرقازه، مرقاز تاع الجزائر. تشي قدناك حبه ديرها في المقله تسوي لكم حبه زيتون، هو يسقلك هنا يسقلك شاقه باش مصنوع، خاطر تلقى يطحن في طاسه باش يدير مرقاز. راه شو روح bon موديل تاع مرقاز اللي يولي مشي مرقاز. ها toujours عندنا décoté بالحزام، موديل الله الله mariage تاع les couleurs كاع شباب. ال prix 320 mille، les couleurs كاع disponibles. غادي نبدا بهذا ال beige parce que واعر، parce que ما خلات فيا والو. هاي ال beige موديل تاع عيد، يا ال réflexe. الله الله. هضره متريني. هذا فيها ال manches larges، فيها tissu شباب، فيها les couleurs شابين، même الفصاله شابه، les couleurs كاع صيفانيين. c'est bon ها voilà، ها في ال bleu ciel، ها ال manche تاعها كيجي داير، دقيقة تشوف. ال prix دارت 320 mille، 320 الف. قلت لك السعر تاع الجملة هذا هو، حنا نبيعوا السعر تاع الجملة، حنا السعر تاع الجملة هو اللي نبيعوا به، هو اللي نبيعوا به ال détail كرمال عيونكم السود. هنا في ال mauve. bon اختي تالي ما يلحقش الطابله، رانا صاير رانا حفظنا الطابله 10 ايام توالا غير مقرود، انا قريب نفطروا بالمقرود. donc ما كاش حاجة اللي تشدك على اري ار، كل الطرق تؤدي الى اري ار. مرحبا و600 الف مرحبا. موديل اخر في ال uni، كي تشوفي اشكال وانواع، كي تجي هنا تتلف لك نديدي لا نديدي لا نديدي. bon دخلنا دروك في ال uni، كيفها 320 mille، un manches larges oversize، كيفها كيفها شواله في ال uni، هذه ما فيها والو. كاين اللي تبغي سفيفه، كاين اللي تبغي طفيره، كاين اللي تبغي uni كيما هكا. ها voilà هذه شابه في ال uni، شابه شابه، هذه classe simple et beau. ها voilà فيها كاع les couleurs تاعها. ال prix 320 mille، même les couleurs اللي دخلوا هاد الخطرة هرم منه. واشتم même les couleurs اللي دخلوا هاد الخطرة شابين زوينين. هذا في ال bleu jean، عندنا في ال rose clair، 320 mille. تبغي موديل اخر في العباءة ما كملناش، toujours في ال deux pièces، هذه يجي فيها deux bandes هنايا، حاجة لقطة خليجية، موديل شباب، même tissu راه تاعه روعه تاع العباءة. ال prix تاني غير تم وغير هو، هما les couleurs كاع اللي كاينين كاع شابين كاع زوينين. هاي 320 mille، نعطيكم غير quelques couleurs، غير quelques couleurs باش ما نطولوش la vidéo. هاي في ال vert militaire، هاي في ال nude، ها voilà موديلات عيادي. donc دخلاني تبع البوندا. والله يعطيك الصحة، شرب حاجة باردة من عندي. هاي ال prix داير 320 mille، 320 ألف. نروح شو نكملوا مع les ensembles deux pièces ومن بعد نقزوا الحاجة واحدة أخرى. هذه دروك بال à fleurs، تما les couleurs والوان والطبوع عندنا le choix كاين، خص غير انت سيداتي. هذه في ال à fleurs، الدخلاني تاعها à fleurs، ال tissu تاعها هنايا à fleurs غير في البوندا، وزوج هنايا طروفه هنا عندي الدين. تما هذه تبع le fond، مهم موديل روعه. ال prix ثاني داير 320 mille، les couleurs كالتالي. ها voilà، هاي عندنا في ال vert d'eau، عندنا في الموف ميكا، زيد les couleurs كاع شابين، عندنا في الباج، هاي الباج تاعها. ال prix ديال 320، 320 الف. هذا السعر تاع الجملة normalement اري ار يبيع لكم به ال détail. هذيك روبا كي داير بالحزام تاعها، ها les manches كيجيو دايرين، الفصاله، العمل، الاتقان، الصرامه، وما خفي اعظم. اري اري يوجد لكم فيه قنبله، يوجد لكم فيه حاجة وصل. هادو تلبسي unique، تلبسي وحدك. ال prix دار 320 mille. هذا الموديل راكم شفتوه معنا، راه عاود ثاني متوفر، prix ثاني دار 320 mille صح. وموديل اخر ها voilà ثاني toujours حاجة جديده. هذا un manche bouffanté، الاخرين manches larges. هذا راه شو عندي، روح هذا un manche bouffanté toujours بالقناويه، راه فيه plein de motifs. ال prix طيحتي تشوف كاع من الفوق لتحت. ال prix دار 320 mille، راه فيه les motifs تاعه كالتالي. ها voilà، ها voilà، ها les motifs تاعه، les couleurs et les motifs. ال prix دار 320 mille. هاي ال noir تاعها. اليوم حلقة تاع عباءات و les ensembles، عباءات و les ensembles، c'est bon. هادو كاع concernant العباءات. نروحو نشوفو les ensembles تاعنا دروك، روح تشوف. bon نبداو بمحبوب الجماهير اللي هو هذا. ريح كيما راك، عطية لهم، خلي الناس دروك تتنفس، خلي الناس تشوف تعيش مع اللحظه. ال prix تاعه دار 240 الف. كحلي على les couleurs، عندنا في ال bleu ciel، زيد عندنا في ال vert militaire، زيد عندنا في ال jaune citron، هذا حدث ولا حرج، 240. زيد عندنا في ال noir، قنبلة قنبلة قنبله. زيد عندنا في ال vert d'eau، ها voilà، et ainsi de suite les couleurs. وعندنا في ال noir bien sûr. هذا ال prix دار 240 الف، 240 mille. جملة يدير بهذيك السومه اري ار، سلعه الجملة يجيبها لك en détail، تربحي وتشري معايا. زاد خصنا غير الدعاء، دعاء 10 اواخر، بالك دعاء يكون مستجاب. في خاطري واحد الامنيه، قولوا ادعوا معايا، ادعوا معايا حنبوكم، والله قال لك ما تحصيش، راه في خاطري حاجه، ادعوا معايا ان شاء الله ربي يحققها لي. هذه اللي نقولها لكم، قال لك ما تحصيش دعوه مين تجي، ادعوا معايا هادو 10 اواخر، قولوا حقق لها المراد، الله يعطيكم الصحه. زيد موديل اخر، هذه في ال cache-cœur، modèle très tendance، موديل روعه بسعر راه يقول هنايا شحال راه affiché ثاني 240 الف. ها هو يجي فيه تاع الاودي هنايا، سلسلة، بونطالون شباب، موديل تاع عيد، même les couleurs تاعهم شابين. نقول لك اختي ها voilà، عندنا في ال vert، عندنا ال bleu jean، عندنا الباج. اختي ما تراطيش، الله يرضى عليك، الله يرحم لك الشوابين، ما تراطيش اختي. انا نفرح نهار العيد كي نشوف، parce que يرسلوا لي خواتاتنا صغارات وكاع يرسلوا لي هاد بالسلعه كي جات، ها البضاعة تاعك، ها منا، donc نفرح الناس كي تكون شابه نهار العيد. ها voilà بسعر خيالي، جملة يدير بهاد الاسعار اري ار. البسي وتقلشي حاجة سموها قش نقلعوها، ما كاش حاجة اسمها قش، ما كاش problème اسمه قش والو. بابخس الاسعار تشري، راكي في باب الله هنايا، والي زاوية هنايا، شري وروح. مرحبا. شحال وصلت دقيقة؟ 8. 8. زيد موديل اخر ثاني روعه في ال plissé، روح تشوف منه حسام، روح اعطيني تشوف هنا الاكورديون، ها ال plissé تاعها، ها الحزام، ها الالاستيك، ها السلسله، ها les boutons، الحزام toujours، ها شتا كاين. هما les couleurs تاوعه ب prix تاع 200 و 220 الف، 220 mille. ها voilà 220 mille، les couleurs كاع tendance، ها ال bleu roi، زيد ها ال bleu ciel، ها ال signal، les couleurs كاع tendance. ها كي داير ensemble، ها ensemble كي داير روعه، ها ال gris تاعه. خواتاتنا ما تراطيش ما تراطيش ما تراطيش، لا راطيتي اختي هاد الخطرة ماشي قرداش، ضربي روحك براكليطه تاع شاميه. ال prix 220 الف. روحوا زيدوا شوفوا موديلات اخرى. bon عندنا دقوش en sauce اللي خاصها هنايا ثاني، ها هذا يروح farci، يروح en sauce كيما تبغوا. bon ها عندنا موديل او غير ما تطيحش، ما تطيحوش ما تطيحوش خواتاتنا، كيما هذا ما يطيحش حنا ما نطيحوش. هذا موديل راقد، هذا موديل مايل، موديل سهر الليل وشي بكري. صور راقد. لا روح قبلها منا، روح قبلها منا. حي حي اري ار عندها مانكا. معليش يا مور رمضان من حله جديدة. bon هذا تاع les panneaux خواتاتنا راه عاود توفر. ها voilà هاكا راهي بخير بالكس من ماركة. ها voilà cordon ب les panneaux، les couleurs تاعها كاع شابين. راح شو عندي حسام منا؟ ايوا قرب لي، مليحة مليحة مليحة. هما عندنا فيها في ال bleu nuit، عندنا فيه في ال bleu roi، عندنا فيه في ال noir، راه فيه les couleurs، عندنا فيه gris، bleu jean، كاع سقايط راهم متوفرين ب prix تاع 220 الف. نطلعوا شوية la gamme، تبغي حاجة imprimée، عندنا le premier modèle دار 280 mille في الساموراي، من اخر صيحات الموضة. التركية والعالمية اري اري جسدها في قطعه نادرة توصلك حتى الباب الدار ب 280 الف. اسطنبول غير هنا ونجيبها لك هذا ونمدو مع شحبات بقلاوه باش تحسي روحك باللي راكي في البوسفور. موديل روعه، les couleurs تاعه وراهم هما روح هما les couleurs تاعه. كحلي على les couleurs اختي. ال blanche neige 280 mille اختي، هذا طرشي به ال manège نهار العيد. هذا بورصة تاع maïs، وحده تاع حلوة صوف مقوده، ولد اختك يديكم يعرقوا في زوج، والعالم والعالمية، وتقعدي تحوسي على التكيه طايحين باش تركبي تاع ال tamponnage. ها ولا ها ال noir ولا ماني اوف، الله يبقى يستر، الله يبقى يستر. ها ال vert d'eau، les couleurs كاع شابين كاع. هذا موديل تاع créponnée نهار العيد. ها voilà هادو كاع les couleurs متوفرين chez اري ار ب prix تاع 280 mille. زيدني هذا الموديل، هذا عندنا واحد راقد، هذا يراقد هاك نايم. ثاني موديل شباب من اخر صيحات الموضة التركية، tissu هذا تمباري تشوفوه غير تاع الترك وتوقش تاع فرنسا، حاليا متوفر في ال produit national اري ار في الموديل ساموراي، موديل روعه ب 280 mille. روح تشوف كحل على les couleurs، روح هاك الغوسيشه. علم كبير هنايا، هذا اختلفوا فيه العلماء. هذه couleur موديل روعه. ال vert دبزه كبيرة نايضه تاع في l'Indochine. ها ال vert هبال، ال vert pistache موديل قتله. زيد نعطيك في ال bleu jean هبال تاع الدنيا. زيد ها voilà تشوف ورا شوف كاش couleur اخرى، هذه فوتناها ال orange، هذه ال orange ها voilà orange موديل روعه. prix شحال دار؟ 280 الف، 280 mille. بقى لي موديل واحد خلاف اللي هو في ال satin imprimé، نعم 280. est-ce que satin imprimé 280 ماشي راكبه، تبغي كاع تركبيها ماشي راكبه خاطي. bon هادو اللي تاع ال design تاع الرشمات وكاع راهم tendance، très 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 tendance. روح تشوف معايا les couleurs تاعهم، نمدو par exemple 3 couleurs. ها voilà نمدو 3 couleurs. هاي عندنا في الموف تاعها، زيد عندنا في الروج، هذه غير هي، هذه في الروج، يا ربي شوفوا ال bleu يا ربي كريم. هاي عندنا في ال jaune ثاني شابه بزاف اللي راهي في الماركة، وعندنا في ال bleu بسعر 280 الف. سيداتي اوانسي ساداتي، صحة فطوركم، صحة شريبتكم كما قال لك les Algérois. تحياتنا للناس الساز. غدا ان شاء الله مفتوح المحل من 10 صباحا حتى 5:30، واليوم ان شاء الله مور فطور راه حالين من 9:10 صادر مور صلاة العشاء غيتم حتى 1:00 صباحا. مرحبا بكم، كل الطرق تؤدي الى اري ار. العيد راه عندنا، ما عندك وين تدوري اختي، غادي تدوري عندك غير الغاشي و circulation وش بين نقول لك وتعيي ونضرب سمير في كرعيك روحي عند اري ار وهني روح اختي. السلام عليكم.